مش قادرة، البارح نمت متأخر، مش قادرة كمان اليوم بقوم. خلاص لازم أصحصح، لازم اخد شاور عشان اصحصح. خليني اخد تبعي هذا البانيو عشان البسه هلا وانزل عشان استحمم. خليني اخد معي بيجامة عشان اغسلها تحت. شكلها ماما اخذ ال babies ميلا وتايا. عندهم غسيل قوي، خليني اغسله معي بما اني اخذته. خليني احطهم هون بين ما اكمل my shower. okay شلت ال shoes، خليني احطه هون وادخل اخذ shower. اشيل كمان دي. خليني اخذ هذا الشامبو، خليني احطه على جسمي. 2000 years later. كان متعب قوي. بس احط، خليني احط هذا ال perfume تبع النظافة وال shower. كمان اسشور شعري. سخن قوي. تمام، هلا خليني اعمل غسول الفم وفرش اسناني. قبل خليني افرش اسناني. وين فرشاية اسنان؟ ماشي، حلوة قوي. ماشي، خليني احط بهذا الشكل وافرشي اسناني. اوف، كنت تعبانة قوي هادي. اوف، okay خليني اروح اعمل شي حلو قوي، ريحة النظافة تجنن. هلا خليني اعمل هذا غسول الفم. ماشي، خليني اخذ من هيدي الحبة تبع بتعطي ريحة حلوة للفم. حلو قوي. هلا خليني اغير ملابسي. قبل خليني احط هدول عشان اغسلهم. اساعد شوي ماما. خليني احطهم. ماشي، حلو. كمان احط كده شوي من هذا، هذا كمان حلو قوي. هلا خليني اخذ، خليني البس تبعي، احط ايدي على راسي واطلع لفوق والبس. ماشي، حلوة قوي. هيك غيرت ملابسي. هلا خليني اروح اجيب تليفوني. وينه؟ okay خليني انزل هلا تحت عشان افطر، اني ميتة من الجوع. اطبخ اشي كده مفيد وحلو. ماشي، خليني اشغل الاضاءة هون. okay هيدي، خليني اعمل المكنسة الكهربائية عشان تنظف. احط هون تليفوني. هون شنطتي صار لي سنتين ادور عليها. تمام، this problem. okay خليني احطها هون بهذا الجانب. شوف هيدي اللحمة مرمية هون، لك بيت مكركب. خليني اروح ارميها. هلا ايش اعمل؟ بدي فطور خفيف. حعمل اللحمة هاي كلهم ناسيين بيها، وحاخد كمان جبنة المقلاية. احط هون اللحمة، اروح اقليها. خليني هلا اروح اجيب الجبنة عشان احطها فوقها. خليني احطها هون. وين الخبز؟ وين احطه هون؟ طبعا بالثلاجة. وين الخبز هون؟ لا، وين الخبز؟ ليكون انتهى الخبز، انا ما بعرف. خليني اروح ادور من هون. ايش الريحة؟ شي قاعد بيحترق. اللحمة اللحمة اللحمة، لا لا لا. اوه احترقت. يو ضليت بدون فطور. يا خليني ارميها. ايش حظ. خلاص احسن اشي اطلب لي اشي من السوبر ماركت او بيتزا او اشي جاهز. خليني اطلب من السوبر ماركت. طبعا ما حاكل اشي كتير كده الصبح. حطلب لي فواكه. okay حطلب كمان، ما عندي اشي، حطلب بيض وخلاص. هلا خليني اكل. okay وصل ال order، شكرا. okay اما هلا ف okay خلاص حاكل corn flakes واسكت. اصلا الصبح يعني كده احسن اشي اكله ال corn flakes. ايش اول انتو بتحسوا لازم نحط ال corn flakes او الحليب؟ انا بحس انه لازم نحط الحليب بعد ال corn flakes بعدين الحليب. وانتو؟ okay وحط كمان فوقه عسل، بيجي كتير حلو بهذا الشكل. خليني اكل. احط الجبنة هون بهذا الشكل بعدين اسوي. نسيت احمص الخبز ولا عملت اشي. خليني اكب القهوة my cup. شوف هاي الموية. okay اصب لي coffee. احسن اشي. هلا خليني اسقي هون الزرع. هاي يا حبيبي كوكي، لسه ما بدكم تاكل، ضلوا هون يا ماما. تعي لعند الماما حبيبتي. بس okay تعي حبيبتي، حبيبتي دودي. عمر الماما، يلا روحي لعبي. وين وين سوري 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 سوري، وين ايش كان اسمه؟ بوري؟ ما بتعرفي اسمي؟ خلاص عم بمزح. تعال هون يا حبيبي يا حبيبي. ايش تعال، ايش اسمي؟ اسمك دولفين. يلا روح العب. تمام هاجي اعطيكم اكل، استنوا. خلينا نسقي هون الغرز. بهذا الشكل خلاص كل شي انغرس. هلا حنحطهم ياكلوا، قعدتهم ياكلوا. هلا خليني اطلع اعمل رياضة احسن اشي، بعدين اشوف ايش اعمل. okay فرشت السجاد، وهلا حروح البس ملابس الرياضة. okay يلا بلش، خليني ابلش اعمل يوغا. ارتحت نفسيا، خليني اروح ارجعهم. okay guys هيك غيرت ملابسي واجيت اتفرج بالتلفاز، وطبعا عزفت على البيانو، عملت اكثر من اشي، وغيرت ملابسي وشلت اللي بوشي هذاك الاخضر تبع الهالوين. وبس كان هذا فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وحبيتوا. اذا حبيتوا تعملوا like و share subscribe، وبس bye فراولاتي. وطبعا قبل ما انسى طلبوا مني فيديو انا حاعمله ان شاء الله انفذه في الفيديو الجاي. وبس bye.